ايه حبيبتي، يا ريتك كنت بلبنان وحضرتيه، عن جد كنا مستفقدين لك. ميرسي، تفرحي منهم. okay يلا bye. وين نورة؟ ايه؟ لك الوقح، انت شو جايبك على بيتي؟ عيطي لها بسرعة قبل ما اعمل شر. وطي صوتك احسن لك، فاهم؟ ما تقولي لي وطي صوتي، عم قلك وين نورة؟ شو عم تعمل انت هون بالبيت؟ ظهر من بيتي. مش ظاهر من هون بلاها. بلا بدك تظهر. انت اقعد عشان احسن لك. عم تحكي ابني بهالطريقة؟ ليك حبيبي، إذا بدك تبقى أهلا وسهلا، بس كون بعلمك إنه نورة تجوزت وفلت هي وجوزها، فبفتكر صار لازم تستوعب وتفركها من هون. كذاب، بدي اشوفها وينها. شكلك أنت ما بتستوعب. إيه؟ نورة! وطي صوتك! نورة! وطي صوتك شو نايم؟ ليك حبيبي، هيتك ما عم تفهم أنت بالمنيح. دق للعميد غسان وائل بسرعة. اسمعيني منيح أنت وياه، رح اخذها منه وما رح تشوفي صورة وجهها بحياتك. دق فيي، ظهر من بيتي، بعد نص أنا بيتي ما بيدعس فيه، لازم يحيك مثلك. هيدا الكلمة عم ناقصني، إنه عن جد كل عرس في عرس. ضايع شيء؟ ما لك حق، ما لك حق تقشطني تليفوني. إلي حقين، دافع حقه هيدا ودافع حقك كمان. بكرهك. ما بهم، المهم انه انت هلا لإلي. بس مش لوقت طويل، بطمنك. ليكي اوعى للحظة تفكري، يعني اوعى اوعى تفكري انك حترجع تضحك علي، فاهمة؟ اتركني اتركني، عم توجعني. انت لإلي، انت مرتي. بتعرف لأي درجة بحبه؟ أنا ونايمة معك رح أكون عم فكر في إله، رح أكون عم فكر برامي. اسكتي اسكتي. أصلا أنا بكرهك إلك وبحبه إله، بحبه إله، بحبه إله، بحبه إله، بحبه إله، بحبه إلك. وينك يا رامي؟ تيجي تشوف شو عم يصير فيي.